حياتنا كانت زين، والدنيا كلها كانت في البلد الصغير اللي عشنا فيه. القلب كان خاين والبال مرتاح. صباح الخير يا صباي. يسعد صباح. عطشان يا صباي. اشرب من البحر يا اخوي. والله قلبك هذا مغلبك يا هلال، كل جمعة والتانية يحدف الهوى ناحي. والولاي ازاي نطرد الولاي؟ ما عادش ليهم قعاده. من امتى بيهون العرض الدمر؟ كل من يقابلني يقول كيف اخت والبنات قلتهم مرات الثاني وبنات الثاني. نطرد لحمنا يا جابر. خاف والله يا جابر. مرت الأيام وإحنا بنتنقل من بلد لبلد، يا ويلي من اليوم اللي فات ويا خوفي من اليوم اللي جاي. أول مرة نفارق فيها أمنا، كنا بنضحك والقلب مليان عود. العيشة الجديدة ولفت عليها ونسيت القديم. خديجة علمتني القراية. يا سلام أما كانت تقعد قبالي هي تقرأ وأنا أسمع بتقول إيه. كان بيتهيأ لي ساعتها إن الدنيا غير الدنيا ومع ناس غير الناس. اسم صياد وبالفعل خدت وجبان. أمي لساك صغيرة وجاهدة وميلي معاك الليل. بدي أقول لك على كل حاجة لكن خايفة لكم بعدت عزيزك. ولو سكت أخبرته تقعك اللي وقعت فيه وتشرب نور وانت فاكرة حلمي. وحتكون مشي منك بالتراب يا أمي. تعرفت تبحيها يا أمي والطاجرة بتحكي لك مش نحها مكسور كفاية هني كان. لقيت روحي بدور حوالين الدار اللي عاشت فيها أنامي وخرجت منها للموت. عارف عايز تقولي إيه؟ دار أنامي مش ناسيها. بكرة في الصباح حكم في كلب الدار اللي كانت فيها أختي، لكن مش حلاقي نفس المصير. دمك يا هنادي مش حلو حاضر. أبي جاري زي السمك يبص للطعم وما يشوفوش الصنار. السمك لقطت الطعم، الصدمة له رابة والباب المكفول خلاه يتعلق بي أكتر وأكتر. أمنة افتحي يا أمنة. مغلباني ليه؟ هو أني قد المقام
ميت مرة أقول لك الحب ما فيهوش ملامات. أفهمك إزاي؟ أعمل إيه عشان تصدقيني؟ تحكي لي ليه؟ الصبح ما شفتيش هنا. مش عايزك تستني في بيتي دقيقة واحدة بعد كده. انت مش طردتني؟ ارجع البيت بقولك. هنرجع للي كان وهترجع تغضب مني تاني. اوعدك اني مش هلاقيك بعد كده. سيبنا احسن اروح لحالي. ثقي فيا المرة دي، واذا حصل مني اي حاجة قولي علي قليل الاصل. لو كنت تتعوضي ما كنتش جيت وراكي. انا لو ما كنتش لحقتك كنت هفضل طول عمري ندمان على اني فرطت فيكي. ارجعي انا. مش قادر اعيش من غيرك. تقبلي تتجوزيني؟ فاكر لما قلت ان لي اخت قتلها كانت هنادي؟ هنادي اختك؟ يا ريتك قتلتيني بدل ما تسيبيني اعيش بيت حياتي المحسن. ما تخليش الاموات يحكموا على الاحياء بالشقاء. انسي اللي فات وفكري في المستقبل. المستقبل مات يوم ما ماتت هنادي. ما تفتكرش اني خارجه سليم. كنت أفضل نظرة الحقد اللي كانت في عينيكي وانت جنبي، ولا الشعور بحبك وانت بعيد عني. أم قبل ما تمشي قولي انك سامحتي. اوعى لنفسك يا سيدي. كان يرجع صوته هذا الترجيع حين صرعت هنادي في ذلك الفضاء العريض.